بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. في لقاء اليوم نعرض لحكم الربح من منصة باك، وقد اعتدنا قبل أن نعرض لحكم الربح من منصة أو شركة أن نعرف بها، وذلك لعدة أمور، منها الأول لبيان صورة المعاملة ومن ثم إعطاء حكم عنها، لأنه من القواعد الفقهية المتفق عليها أن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. الثاني أن بعض هذه المنصات تأتي بأسماء شركات حقيقية لها وجود وتاريخ فعلي، فعلى سبيل المثال منصة باك مأخوذة من اسم شركة أمريكية لها مكاتب بلوس أنجلوس ونيويورك وسيدني، فحتى لا يحدث خلط بين الشركات الحقيقية والوهمية كان لابد من بيان طريقة المعاملة حتى لا نظلم واحدة منهما. الثالث أن بعض هذه المنصات بات يستخدم للترويج لها بعض من يتزينون بزينة الملتزمين من المسلمين في الزي واللحى، حيث قد تقوم هذه المنصات بالإعلان عن نفسها بشكل شرعي ديني وتدخل على الراغبين في الاشتراك بها مدخلا دينيا، وقد جاء في تعليقات كثير من المتابعين ما يدل على ذلك. فعلى سبيل المثال أرسل أحد المتابعين يقول: لو سمحت، فيه منصة اسمها باك، دي ما فيش فيها إعلانات مصورة وفيه مشايخ بدقن كبيرة شغالة فيها، ممكن تتكلم عنها؟ فبعض هذه المنصات تستخدم أصحاب السمت الإسلامي للترويج وإغراء المشاهدين، وبعضها تنفق جزءا من أرباحها في أعمال الخير للخداع ولمعرفتهم بحب الناس للمشايخ، فيقع البعض في شباك هذه المنصات ويدافعون عنها. وقد يكون بعض الذين يروجون لهذه المنصات لا علم لهم، فليس كل من التزم صلاة وصياما وقياما ومظهرا يمكن أن يؤخذ عنه العلم في مثل هذه المسائل. وكما قلنا سابقا ونكرر، فإن الإسلام في أحكام معاملاته لم ينظر إلى شكل وهيئة صاحب المعاملة ولا إلى المكان الذي تعقد فيه المعاملة، وإنما ينظر إلى صورة المعاملة. حتى لا أطيل على حضراتكم، نبدأ في بيان صورة المعاملة من خلال منصة باك، حيث أن صورة المعاملة أو العمل مع المنصة أنها تعطي للموظف لديها مهمات عبارة عن مقالات يقوم بالدعاية لها من خلال الضغط على كلمة يقرأ، وتنتظر بعدها لمدة 5 ثواني يتحرك أمامك مؤشر التقدم وتظهر كلمة يقدم، بالضغط عليها يظهر لك الربح من خلال إتمام المهمة، فمدة المهمة حوالي 5 ثواني. بمجرد الاشتراك تدخل على المستوى المجاني وهو يسمى بمستوى المتدرب. هذا المستوى مجاني لا يدفع المتدرب فيه مقابل مالي، وإنما يحصل المتدرب بمجرد الاشتراك على 5 مهام يومية، قيمة المهمة الواحدة 10 جنيهات، فالربح اليومي 50 جنيها. هنا يجب التنبيه على أمرين: الأول أن المنصة لم تترك الأمر هكذا، وإنما اشترطت إيقاف الحساب المجاني بعد مرور 4 أيام، أي الحصول على 200 جنيه. الثاني: هل يمكن أن أحصل على 200 جنيه وأنسحب؟ للإجابة المنصة قالت إنه لا يمكن أن تسحب 200 جنيه وتنسحب من المنصة، فإما أن تنسحب دون أن تحصل على 200 جنيه أو تسجل في المستوى الأول المسمى بالV1 للاشتراك فيه، تدفع مبلغ 1600 جنيه، منها يخصم منها 200 جنيه التي حصلت عليها من 4 أيام التدريب، فتدفع 1400 جنيه. بناء عليها تنزل لك المنصة 5 مهام يومية، قيمة المهمة 12 جنيه، تحصل في اليوم على 60 جنيه، في الشهر 1800 جنيه، وفي السنة 21600 جنيه. أيام العمل 6 أيام من الأسبوع من الاثنين إلى السبت، ويعتبرون يوم الأحد أجازة رسمية. مدة الاشتراك 1 سنة كاملة، تستطيع العمل في أي وقت خلال اليوم. إذا أردت أن تزيد أرباحك تشترك في المستوى الأعلى وهو الV2، فتدفع مبلغ أكبر وهو 4500 جنيه، ترسل لك المنصة حينها 10 مهام، قيمة المهمة الواحدة 15 جنيه، فتربح في اليوم 150 جنيه، وفي الشهر 4500 جنيه، في السنة 45000 جنيه.
إذا أردت المزيد من الأرباح تشترك في المستوى الأعلى وهو الV3، فتدفع 14,000 جنيه، ترسل لك المنصة 16 مهمة، قيمة المهمة الواحدة 29 جنيه، تربح في اليوم 464 جنيه، في الشهر 13,920 جنيه، في السنة حوالي 167,040 جنيه. فالمنصة على العموم سياستها قائمة على أنها كلما ارتفع مبلغ الاشتراك زادت المهام وقيمة المهمة والربح اليومي والربح الشهري والسنوي. كذلك من الملاحظ أن الربح الشهري يغطي تكلفة الاشتراك. الطريقة الثانية للأرباح من المنصة هي من خلال دعوة الأصدقاء عن طريق رابط الإحالة، وذلك من خلال لينك أو رابط تنسخه وترسله لمن تريد دعوته للاشتراك في المنصة. إذا استطعت أن تكون فريقا من 10 أشخاص اشتركوا مباشرة من الرابط الذي أرسلته تحصل على راتب شهري قدره 5,000 جنيه. فإذا استطعت أن تكون فريقا من 30 شخص اشتركوا مباشرة من الرابط الذي أرسلته لهم تحصل على راتب شهري قدره 15,000 جنيه. وهكذا كلما زاد عدد الفريق زاد المرتب الشهري لك. هذا بالإضافة إلى نسبة من اشتراك من اشتركوا من خلالك في كل المستويات. بعد هذا التعريف بالمنصة نعرض للحكم الشرعي للاشتراك والربح من منصة باك. والذي يمكننا الجزم به أن العمل في هذه المنصة والربح منها بهذه الطريقة لا يجوز شرعا لما تشتمل عليه من مخالفات ومحاذير شرعية. أهمها وهي المخالفة الأولى أن طريقة الربح من خلال المنصة هي الربح عن طريق دعوة الأصدقاء، وذلك من خلال إرسال الرابط أو رابط الإحالة الخاص بك، فتحصل على مكافأة من اشتراك كل من سجل من خلال رابط الإحالة الخاص بك في كل مستوى من المستويات التي تحتك. ما تقوم به المنصة إنما هو ما يعرف بالتسويق الهرمي أو التسويق الشبكي أو ما يعرف بطريقة بونزي في التسويق، حيث يتم استخدام أموال المشتركين أو المستثمرين الجدد لدفع عوائد المستثمرين السابقين، مما يعطي الانطباع بأن الشركة أو المنصة تقدم أرباحا حقيقية ومستدامة. ففي البداية قد يتمكن بعض الأشخاص من سحب الأموال مرة أو مرتين، وذلك بغرض بناء الثقة وتحفيز المزيد من المشتركين. هؤلاء الأشخاص يعتقدون بأن لديهم تجربة إيجابية مع هذه المنصة فيدافعون عنها ويروجون لها، وعندما يرون الأرباح السريعة يشجعون الآخرين من أقاربهم وأصدقائهم على الاشتراك ويذكرون لهم تجاربهم الإيجابية وكيف استطاعوا أن يحصلوا على أموالهم وأكثر منها في وقت قصير وبدون تعب. لكن في الواقع هذه الأرباح وهمية لأنها تأتي من أموال المشتركين الجدد، فهي تأتي من الخداع وليس من أي نشاط اقتصادي حقيقي. وبمجرد أن يتوقف تدفق الأموال والمشتركين الجدد أو عندما تقرر إدارة المنصة الاختفاء يحدث ما يعرف بالصدمة، فيتم إغلاق المنصة وتختفي الأموال ويتركون أكثر المشتركين في المستويات الدنيا دون استرداد لأموالهم، باستثناء هذه القلة القليلة من الذين اشتركوا مبكرا في هذه المنصة، فهؤلاء ربحوا أموالهم وجزءا من أموال من أغروهم بالاشتراك من خلالهم، وتبقى البقية الكبرى من الطبقات هي الخاسرة. صرح كثير من العلماء والباحثين بحرمة هذا النوع من التسويق اللي هو تسويق الشبكي أو تسويق بونزي، من ذلك دار الإفتاء المصرية ودائرة الإفتاء الأردنية ووزارة الأوقاف الكويتية ودار الإفتاء والتدريس الديني بسوريا ودار الإفتاء الفلسطينية واللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء بالسعودية ووزارة الأوقاف والشؤون الدينية بدولة قطر ومجمع الفقه الإسلامي بالسودان والدكتور سامي السويلم والدكتور يوسف الشبيلي والدكتور أحمد الحجي الكردي عضو الموسوعة الفقهية والدكتور حسين الشحاتة والدكتور حسام الدين عفانة، وذلك لما ينطوي عليه هذا النوع من التسويق من غش وخداع وغرر. المخالفة الثانية في المنصة وهي مخالفة ثلاثية الأبعاد، حيث أنه لا يمكنك الربح من المنصة إلا من خلال الاشتراك بدفع مال في واحدة من مستوياتها. كلما زادت قيمة الاشتراك زادت الأرباح وزادت العوائد على المشترك. في سبيل ذلك تغريه المنصة بالدخول في المستوى التجريبي المجاني الذي ينتهي الربح منه بعد 4 أيام، وحتى يحصل على الربح من المستوى التجريبي واستمر في الربح فلا بد من الاشتراك في المستويات المدفوعة بمال. هذا الاشتراك بمال يتضمن كما قلنا 3 مخالفات شرعية. المخالفة الأولى الوقوع في الغرر،
حيث إن المشترك يدفع مالا قد يسترد ماله ويربح معه مال أكثر، وقد يخسر ماله بأكمله، قد يكسب البعض ويخسر البعض. فمن الممكن أن تتوقف المنصة في أي لحظة، ولا يدعي أحد أن المنصة مضمونة الاستمرارية، فليس شيء في الدنيا كما قلنا على مثل هذه المنصات مضمون، ولا أنت منشئ المنصة ولا منشئها واحد من أقاربك حتى تضمنها أو تضمن استرداد أموال المشتركين. بل أكاد أجزم أن من تمتع بخبرة التعامل مع مثل هذه المنصات إن كان لديه بقية من ضمير أنه يقول للمشتركين من خلاله إنها غير مضمونة، فأنت يمكن أن تكسب ويمكن أن تخسر أموالك بأكملها، وهذا ما يسمى في الشرع بالغرر، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الغرر. ولا يقول قائل إن التجارة فيها ربح وخسارة وأن الأعمال كلها فيها ربح وخسارة، لأن شتان ما بين هذا وذاك. في التجارة أنت تحصل على سلعة أو بضاعة مقابل مالك، فأنت تدفع المال لتحصل على شيء تحتاجه. ولا يقول قائل يا دكتور أنت تربح من اليوتيوب فلما تحرم هذه المعاملة؟ وقد أفردت حلقة على القناة بل حلقتين عن حكم الربح من اليوتيوب، عرضت من خلالها لأقوال الفقهاء وأدلتهم في حكم الربح من اليوتيوب. المخالفة الثانية المترتبة على الاشتراك بمال الوقوع في الربا، حيث يدفع المشترك في التطبيق مبلغا من المال ممنيا نفسه بالحصول على مبلغ أكبر منه، فأنت تدفع مثلا 1400 جنيه أو 1600 لتحصل على 1800 في نهاية الشهر، وعلى 21600 في نهاية السنة، وتدفع في الباقة الثانية 4500 جنيه لتحصل على 54000 جنيه في السنة، وتدفع 14000 جنيه لتحصل على 167040 جنيه في السنة، فهي نقود بنقود أو مال بمال مع الزيادة والتأخير في القبض، وهذا ما يعرف بربا النسيئة. والربا كله محرم بالقرآن والسنة والإجماع، ولا يدعي أحد أن ذلك مال مقابل عمل وهو القيام بهذه المهام، فهذه المهام ما هي إلا صورة وحيلة لأكل الربا. والقاعدة الفقهية في عقود المعاملات تنص على أن العبرة في العقود بالمقاصد والمعاني لا بالألفاظ والمباني، وهذه القاعدة تندرج تحت قاعدة أكبر هي قاعدة الأمور بمقاصدها. فالقاعدة تشير إلى أن عقود المعاملات وإن كانت تتم بالألفاظ والمباني فإن المعتبر فيها هو المقصد والنية للمتعاقدين، فالعبرة بما أضمر لا بما أظهر. وما أضمر هنا أن المشترك دفع مالا ليحصل عليه بعد زمن بزيادة، فهو ربا محض يسمى في الشرع كما قلنا بربا النسيئة. المخالفة الثالثة المترتبة على دفع مال للاشتراك في المنصة الوقوع في القمار، حيث يدفع المشترك المال مخاطرا به على أمل الحصول على مبلغ أكبر منه، والأغلب أنه يخسر رأس ماله، وهذا هو القمار المحرم. وقد بينا في أكثر من لقاء أن القاعدة العامة التي نص عليها الفقهاء في هذا الباب هي تحريم العمل مع كل منصة أو شركة أو تطبيق يشترط رسوم اشتراك أو شراء سلعة منها للعمل معها والربح من خلال نظامها. لا يقول قائل أو يدعي مدعي أن المال المدفوع إنما هو وديعة سترد بعد سنة، وأن ذلك لضمان الجدية في العمل وعدم إهمال المهام المرسلة، فهذا كلام يقال للضحك على المشتركين، حيث إن الأصل أني كمشترك وكما يدعي القائمون على المنصة أقوم بعمل، هو الترويج لهذه المقالات من خلال مشاهدتها، فكيف أدفع مالا لأقوم بعمل؟ الأصل أن أحصل على مال مقابل عملي، وعلى ذلك فإن أخذ أموال من العميل مقدما لقاء وعد بأرباح مؤجلة دائر بين الربا والقمار أو الجمع بين الربا والقمار، فإن كان الربح محققا تصبح الأرباح ربا، إن كان الربا محتملا أن يتحصل عليه المشترك أو لا يصبح قمارا. على ذلك نوصي بالحذر من الاشتراك في منصة باك التي بينا طريقة عملها والربح منها، وغيرها من المنصات والتطبيقات التي تسير على نهجها والتي تغري الناس بالربح السريع دون عمل حقيقي، فلا يجوز الاشتراك بها ولا الدلالة عليه وعليها لما تنطوي عليه من مخالفات شرعية. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.